مرحبا. لوين؟ نازل اشرب شي شغلة. منيح، وأنا كمان بروح معك وبنشرب سوا. عن جد؟ ها؟ مو غلط. اتركيهم ما عليه. يلا خلينا ننزل. شوفي. هلا لو معي البزق كنت عزفت لك شي غنية. بتعرفي جميلة قالت لي انه ما حدا فيه يحبك مثلي. مؤيد، لك فهمني انت وين اختفيت هيك فجأة؟ انا قاعد عم بستناك هنيك وانت بعدين. يلا قوم مهند. مهند قوم. حدا بينام هون؟ ساعدوني هلا بياخذ برد. ما صار له شوي غفيان. مهند لك معقول تنام هون ولا؟ قوم معي هلا بتاخذ برد يلا. كنت بدي اروح عند اهلكم لتجوا تساعدوني. انا منيح هيك. يا الله قوم لاخذك على غرفتك يلا. مهند صح صيح، قوم لحتى اوصلك على غرفتك، بتنام بتختك احسن. خلص اتركوني بحالي مرتاح هون. ولك خلصنا قوم بقى. قديش شربان؟ علي. إيه منطفي شلون بدنا نشيله؟ مهند. مؤيد حط ايدك لحتى نشيله لانه اكيد ما رح يقوم لحاله. يلا مهند يلا يلا قوم معنا يا عريس يلا هوب. دخيلكم ودخيل العرس تبعكم انا. علي يلا خليك يلا. مهدي منيح لانه رح يوقع. لا. شو سويتوا؟ مو شايفه انه سكران هلا بيغرق. لا تخافي. مانك شايفه شلون سكران، كيف بده يسبح هلا؟ هذا ما بيصير له شيء يا سبع، اسبح قدامها لشوف. لك والله مو قدران حرك ايدي. شو صار معك؟ صحصحت؟ لا لسه. يلا اطلع من المي هلا بتمرض، خلصنا. يلا بكفي هيك يا ابني، يلا تعال اطلع. تعال تعال تعال. مؤيد اسحبني، كأني اخذت برد، والله خايف امرض، اسحبني. اعطيني ايدك. لا مهند اوعى. لك خربت لي التليفون. تضرب انت وهالمزح. يا عمرو ما يرجع، المهم انك مبسوط. شو صار يا تيس؟ تعال لهون. خلص مهند اتركني. تعال. خلاص. لك تعال واسبح. خذ علي، خذ شو التليفون اهم مني؟ هاتوا هاتوا. خلص خذ مهند. تضرب ما اغلظك. مهند بدي اذبحك. خذ جميلة لعندك. الله. وانا جاي كمان، وسعوا لي وسعوا لي وسعوا لي، يا سلام. هوب. يمكنك ترك رسالة بعد سماع الصافرة. لك خلص بكفي، هلا بيجوا ال security. Security security. بكفي بكفي. وين ال security؟ ليش ما حدا منهم مبين؟ شو مو سامعيننا يعني؟ عيط لهم. على فكرة هذا لساته ما صحي منيح، بده شوي كمان. شو عم تحكي عني؟ لا ما عم اقول شيء. شو عم بتقولي عني؟ احكي. لا مهند. امسكه امسكه قبل ما يهرب. تعال نفكر من امسكه، لك امسكه عم يهرب.